اللبناني جوغن الأخير بالأسلوب القتالي كيك بوكسينج برصيدة خسارة واحدة، بطل الكويت في الكيك بوكسينج البرازيلي وليد البغدي. Shot. You lose the love and respect, that's where the trust stop. New work, top drop. I roll up every 15 minutes like a bus stop. And you can smell the sound smoking when I burn out. And you can catch me riding dirty, but my car not. It's love and loyalty into my heart lot. Never turn your back, won't know how I turn out. I said it once, I do it again. I'm playing the game, I do it to win. With you and your friend, that's taking thin. It's me and my team, you know we gon' win. You know we gon' ball, you know we gon' rise to the wheels fall off. لاعب سليمان عنده اثنين فوز وقتال مختلط ومبين نعم. جسمه يعني رياضي وكنا اكبر من جسم ركله على الفخذ التحام متقارب وبطل كيك بوكسينج طبعا وليد المغربي نعم فيعني في الوقوف اكيد راح يكون حركاته متمكنه لك متين مع ركله تشوف ضرباته نعم. حسب ضربه اليمين نعم الكروس ماله سريع نعم صدق هم بيحاول ياخذ ارضي اللاعب غضبان غضبان سليمان غضبان يحاول ياخذ ارضي يبي ينزله بالارض نعم مسك ريله خذها بالارضي المفروض وليد يحاول يتخلص بس الظاهر ما عنده فكره بالقتال الارضي اللي هو لاعب وليد لاعب وليد لاعب نعم. طبعا نعم وتلاحظ شلون قاعد يتحرك نعم المفروض الحين راح يصعد سليمان ماونت فوق نعم راح تشوف حاول صعد نعم صعد الحين راح يحاول يلغي بعض الضربات لما ياخذ وضعيته شوف نعم المفروض يلم عشان يتدارك بعض الضربات القويه نعم نعم حسسلم متمكن سليمان نعم استسلم في دقيقة ونص لاعب سليمان في دقيقة ونص لاعب سليمان في دقيقة ونص
لاعب سليمان في دقيقة ونص تمكن، واللاعب وليد كان صلب. أنا أعتقد اللاعب وليد وايد زين. نعم صح، بس ما توصل. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my... لإيقاف الحكم المباراة الفائز لاعب الركن الأزرق سليمان الضيان. I really hate the trip, but I gotta low. As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like, on my knees in the night, saying prayers in the street light. Look at the situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the strength, so I.